السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كاملين بكم بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. مرحبا بكم في فيديو جديد. مبروك عليكم العواشر، كنتمنى تدخل عليكم الصحة والسلامة ان شاء الله، وباش ما كتمناو. كيف ما شفتوا معنا اليوم ان شاء الله غادي نحضروا معكم حلوة بمناسبة العيد. الحلوة اللي درنا هي الحلوة ديال الهلال، صراحة راه جات زوينة مقرمشه وزوينه بزاف. نخليكم معنا تشوفوا المقادير وطريقه التحضير. حنايا عندنا طاسه ديال الزبدة، بالنسبة لينا هذه راه كتهز نص كيلو، حنا غادي نديرو رابعه ديال الزبدة، يعني غنديرو النصف ديال الكمية. وكيف ما كتشوفوا معنا راه الزبدة بدرجة حرارة المطبخ. طبعا المقادير كاملين اللي غادي نستعملوهم في هذه الحلوة هذه خصهم يكونوا بدرجة حرارة المطبخ باش يساعدونا ملي نكونوا كنخدموهم. صافي، هنايا ضفنا الزبدة في واحد القصريه. بالنسبة للسكر عندنا جوج ديال الكيسان، طبعا القياس بقياس كاس العنبه. طبعا الحلاوة كتبقى على حسب الذوق ديالكم نتوما، تقدروا تنقصوا تقدروا تزيدوا على حسبكم نتوما. درنا رشيشه ديال الملح كيف ما شفتوا معنا. صافي، وغادي نبداو نخدموا في هذيك الزبدة مع السكر سنيده حتى تولي لينا بحال une pommade. من بعد عاد غادي نضيفوا معاكم البيض. طبعا البيض حتى هو بدرجة حرارة المطبخ. هانتوما كيف ما شفتوا طبعا ملي الزبدة كتكون يعني خارجه من الثلاجة من قبل كتساعدنا اننا نخدموها بسهولة. صافي، هنايا كنخلطوا كلشي مزيان. من بعد غادي نضيفوا معكم البيض. بالنسبة لينا هنايا راه غادي نضيفوا 4 ديال البيضات. هانتوما كيف ما غادي تشوفوا معنا. صافي، وعاوتاني وغادي نكملوا العجين ديالنا مزيان مزيان، غندخلوا دوك المكونات مع بعضياتهم. هنايا راه خلطنا كلشي المكونات مع بعضياتهم مزيان. بالنسبة لينا هنايا ضفنا sachet ديال ال vanille، وهنايا عندنا هذيك الروح ديال ال vanille درنا غير واحد شوية. صافي، وغادي نكملوا في الخفق ديالنا. هنايا غادي نضيفوا sachet ديال flan caramel. صراحة راه جاب هاد الحلوة بنينه بزاف، عطاها واحد البنه زوينة. هذا هو اللي استعملنا، غير ديك الساشيه الصغيرة. صافي، غادي نخفقوا كلشي مزيان مع بعضياتو. بالنسبة للزيت غادي نبداو نضيفوه بالتدريج. حنا استعملنا كاس ديال الزيت، صراحة راه ما بغيناش الحلوة تجينا يعني ميدمه بزاف، داكشي علاش استعملنا غير كاس. كيف ما شفتوا معنا هنايا راه حنايا ضاعفنا المقادير، يعني نتوما تقدروا ديروا النصف ديال الكمية ديال هادشي اللي درنا حنا. صافي، خلطنا كلشي مزيان كيف ما شفتوا القوام ديال الخليط كيفاش غيجي. من بعد غادي نضيفوا كاس ديال الزنجلان اللي محمر وخليناه هكذاك، ما طحناه ما والو. وغادي نضيفوا كاس ديال الكاوكاو اللي حتى هو حمرناه وحتى هو غير هرمشناه. طبعا القياس ديال الزنجلان والكاوكاو طبعا بقياس كاس ديال العنبه، كاع القياسات بقياس كاس العنبه. ها نتوما كيف ما شفتوا هنايا ضفناه راه كان باقي يعني هكذاك صحيح ما مطحون ما والو. وغادي نضيفوا الكاس الاخر ديال الكاوكاو اللي طحناه بهذه الطريقة هذه، وغادي نخلطوا كلشي مزيان. كيف ما غادي تشوفوا معنا هنايا هذاك الزنجلان ملي ما طحناه ما حتى شي حاجة في الحلوة ديالنا بقى لينا هكذاك باين وجا زوين بزاف. صراحة هاد الحلوة راه جات زوينة، كنتمنى انكم تجربوها. صافي، هنايا غادي نبداو نضيفوا في الخميره ديال الحلوة. بالنسبة لينا هنايا استعملنا ال sachet ديال الخميره ديال الحلوة والنص، يعني استعملنا عفوا sachet ونص. هنايا بالنسبة للدقيق طبعا الدقيق راه مغربل من قبل. صافي، غادي نبداو نضيفو فيه في هذه المرحلة هذه، عاد غادي نبداو نضيفو في الخميره ديال الحلوة. صافي كنجمعوا كلشي مزيان مع بعضياتو. هنايا كيف ما شفتوا معنا راه ضفنا كاس ديال النشا ولا المايزينا، راه كتعطي لديك العجينة واحد الهشاشه، بصراحة كتجيبها زوينة بزاف. صافي هنايا وغادي نستمروا في الاضافة ديال الدقيق ديالنا. طبعا القياس ديال الدقيق اولا شحال هزات لينا، صراحة كيف ما كنقول لكم دائما راه كل دقيق على حسب يعني النسبة ديال التشراب ديالو، ما يعني ما نقدرش نقول لكم شي قياس وفي الاخر تجيكم رطبه ولا شي حاجة. صافي هنايا غادي نستمروا في الخلط ديال العجينة ديالنا. كيف ما قلت لكم راه بالنسبة للخميره ديال الحلوة راه ضفنا sachet ونص. صراحة ما بغيتش نقطع لكم هذا التصوير هذا باش تشوفوا معنا. هنايا راه ضفنا ال sachet الاول ديال الخميره ديال الحلوة، هانتوما كيف ما غادي تشوفوا، وغادي نضيفوا النص ديال ال sachet الثاني. صافي هنايا ملي جمعنا العجينة ديالنا احنا غنوريوكم القوام ديالها كيفاش خصو يكون، ماشي قاصحة وماشي رطبه، عاوتاني كتلتصق في اليدين، يعني الا خشيتو صبعكم في العجينة خصو يخرج ناشف. هنايا بالاستعانه ببلاستيك غادي نبداو كنطلقوا في العجينة ديالنا. هنايا راه قسمنا العجينة على جوج كرات. بالنسبة لينا هنايا درنا جوج ديال الاشكال بنفس العجينة، غادي نديرو الشكل الاول ديال الهلال والشكل الثاني بالطابع اللي مدور. هنايا بالاستعانه كيف ما قلت لكم ببلاستيك غذائي درنا جوج ديال البلاستيكات، درنا العجينة ما بيناتهم، يعني ما بين البلاستيكه الاولى والثانية. وهنايا بالاستعانه طبعا بالدلاك بدينا كنطلقوها. طبعا هذاك البلاستيك الغذائي راه كيساعدنا اننا نطلقوا العجينة، يعني بلا ما نستعملوا الدقيق ولا نبقاو يعني نزيدوا في الدقيق، ديك الساعة كتولي لينا العجينة ديالنا كتولي شي شوية قاصحة وكتجينا خايبة شوية. صافي هنايا هانتوما كتشوفوا معانا راه طلقناها. بالنسبة للطابع غادي نوريكم الطابع اللي استعملناه هنايا. هانتوما غادي تشوفوا معانا هنايا، هنا راه كنا شفنا يعني السمك ديالها واش مناسب ولا لا، وزدنا طلقناها واحد شوية. طبعا راه الخمارات اللي درنا راه كيزيدوا ينفخوا لينا الحلوة ديالنا في الفران. هانتوما هنايا غادي نوريكم الطابع اللي استعملنا حنايا. استعملنا هادوك الطوابع اللي كيجيو ثلاثة، هانتوما كتشوفوا معنا درناه بهاد الطريقة. صافي ومباشرة هزيناها وحطيناها فوق الطاوه اللي كتدخل الفران، اللي فرشنا ليها ورق الزبدة باش ما تلتصقش لينا الحلوة. تقدروا تدهنوها غير بالزيت. هادوك الشريطات صراحة اللي في الطابع راه جاو زوينين في الحلوة، عطاوها واحد المنظر زوين بزاف. صافي هنايا وغادي نكملوا يعني هاد الكره ديالنا، هاد العجينة هادي كاملة حتى غادي نكملوها. طبعا بغيت نشير لواحد الحاجة، انه ملي كنساليو هاد العجينة هادي، يعني هادوك الزوائد راه ما كنعاودوش نعجنوهم نهائيا، غير كنجمعوهم بيدينا وكنعاود نطلقوهم عاوتاني. صافي غادي نستمروا حتى غادي نكملوا الكمية ديال العجينة ديالنا كاملة. طبعا كيف ما شفتوا معنا راه يعني كنا مغطيين العجينة اللي الفوق حتى غادي نوصلوا ليها، وديك الساعة عاد عرينا عليها باش ما ديرش لينا القشرة العجينة. صافي هنايا من مور ما كملنا التشكيل ديال الحلوة ديالنا كيف ما كتشوفوا معنا ودرناها في الطاوه. هنايا بدينا كندهنوها ببياض البيض مباشرة، كنديروا من فوقها اللوز effilé كيف ما شفتوا معنا. هنايا راه انا كندهن بالبيض وماما كانت كترش باللوز effilé، حيت فاش كندهنوا البيض يعني الا خليناها يعني تعطلنا عليها ما درناش اللوز effilé راه كينشف لينا هذاك البيض كيف ما كتشوفوا معنا. صافي وغادي نستمروا بنفس الكيفية حتى غادي ندخلوها للفران. بالنسبة للفران حنا عندنا فران ديال الغاز كيف ما كنقول لكم ديما، راه يعني شعلنا عليها ولكن يعني العافية مهيله بزاف باش طابت لينا على خاطرها. ونسيت ما قلتش لكم باللي الفرن مسخن من قبل، يعني شعلنا عليه وخلينا العافية مهيله وحتى سخلينا واحد شوية عاد دخلنا له الحلوة. هانتوما هنايا الكماله ديال العجينة ديالنا. صافي كملناها الشكل درناه هكذا هلال، والشكل الاخر غادي نديروه على شكل يعني مدور. كنتمنى انها تنال اعجابكم وكنتمنى انكم تجربوها. الصراحة راه جات زوينة وزوينه بزاف، وراها يعني حلوة اقتصادية في ديال هاد الاسعار هادو اللي ولينا كنشوفو. كنتمنى انكم تجربوها بالصحة والراحة. صافي هادو كانوا الشكيلات ديالنا ديال اليوم. صراحة راه جاو زوينين وزوينين بزاف وحلوه اقتصادية. كنتمنى انكم تجربوها كيف ما العادة. ما تنساوناش من les likes ديالكم، تشتركوا في القناة، تضغطوا على زر الجرس، وما تنساوناش من les commentaires الغزالين ديالكم. وبالصحه والراحة.